السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمد المصري من كود 7 للبرمجيات. طبعا للوهلة الأولى حضراتكم ممكن تتخيلوا إن دي صورة فوتوشوب، ولكن الحقيقة إن دي كلها واجهات تسجيل دخول حقيقية بالأكسس والإكسل. وطبعا حضراتكم شايفين ممكن إن احنا نختار يوزر نيم أو باسورد، وبنحرك كمان الفورم في أي مكان احنا عايزينه، وبنختار الصورة البي ان جي اللي احنا عايزينها وبنحطها على الفورم، وبنخفي الاكسس بالكامل او الاكسل بالكامل ونظهر النموذج فقط زي ما حضراتكم شايفين. كل دي واجهات تسجيل دخول، وواجهات التسجيل الدخول دي ممكن ان احنا نغير الصورة الخاصة بيها، وممكن ان احنا نحركها. طبعا واجهات تسجيل الدخول دي احنا اخفينا الاكسس بالكامل وحاطين كود اخفاء للاكسس بالكامل، كمان في كود اخفاء للخلفيه الخاصه بالفورم، وفي كود اخفاء للبوردر والعنوان الخاص بالفورم، وفي كمان كود تحريك بنقدر ان احنا نحرك بيه الفورم بالشكل اللي حضراتكم شايفينه. طبعا الموضوع يعني شيق جدا، ويخلي البرنامج الخاص بيكم يتميز بنوع من الجاذبية والجمال. وللناس اللي هي محتاجة النماذج دي تقدر تحمل النماذج بالكامل، عندنا نماذج كتير جدا للإكسل وللأكسس، وتقدر تحمل الأكواد المستخدمة في النماذج دي، وتقدر تحمل النماذج دي كمان مفتوحة المصدر، وتتعلم ان شاء الله ازاي تحط الكود اللي هتستطيع بيه اخفاء الخلفية وتحريكها بالشكل اللي حضرتك شايفه ده. طبعا الكلام ده للمنتسبين فقط للقناة، تقدر حضرتك تنتسب للقناة وتحمل النماذج كلها من الرابط اللي في الفيديو الخاص بالمنتسبين. طبعا الكلام ده حقيقي، ودلوقتي هندخل على الكود الخاص ب اي نموذج منهم علشان نتاكد ان فعلا ده اكسل او اكسس. هندخل هنا جميع الفورم اللي شغلتها اهي، نشغل اي فورم منهم علشان فقط نعرف الناس ده بالاكسس اهو. ملف الاكسس مفتوح اهو، مجرد ما هقفل هنا الاكسس اتقفل. ده اكسل، لو هشغل بالاكسل شغل ده ملف اكسل اهو، اشتغل ملف الاكسل اهو شغال، ملف الاكسل شغال اهو معايا، وهنقدر نحرك الفورم زي ما احنا عايزين. طبعا ده اكسل زي ما حضراتكم شايفين، والنموذج الثاني اكسس. كل النماذج اللي حضراتكم شايفينها دي تقدروا تحملوها من الرابط اللي في الفيديو ان شاء الله للمنتسبين، او تقدر تطلب النماذج دي جاهزة ان شاء الله وتقدر تحملها عندك جميع هذه النماذج. إذا أعجبكم الفيديو يا ريت تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس، وتنتسبوا في القناة للناس اللي محتاجة النماذج الجميلة دي. كان معكم محمد المصري من كود 7 للبرمجيات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.